السلام عليكم ومرحبا بجميع اللي كيشوفوا في هذا الفيديو اللي غادي نحاولوا نشرحوا فيها شنو هي لا فوكاليزاسيون ولا لو بوين دو في ناراتيف. بغيت نبدا بواحد التذكير، حيت لاحظت بان بزاف ديال الطلبه مازال ما كيفرقوش بين اوتور و ناراتور، الوغ كو مهم نديروا هاد لا ديفيرونس، حيت الا ما كناش كنعرفوا نفرقوا بيناتهم ما غاديش نفهموا هاد الدرس ديال لا فوكاليزاسيون. ان اوتور هو الشخص اللي يكتب لو تكست، واللي يكتب النص، واللي يكتب الروايه ولا القصه. دونك هو واحد الشخص اللي كاين في الحياه الواقعيه. الوغ كو لو ناراتور هو تسميه بالعربيه الراوي، هو اللي كيحكي لنا القصه. ممكن يكون شخصيه من القصه اللي كيحكيها، ممكن ما يكونش ان بيرسوناج. الوغ ندخلوا لا فوكاليزاسيون ونبداو بune petite définition. Donc, la focalisation désigne la position que le narrateur adopte par rapport à l'histoire qu'il raconte. Il existe trois types de focalisation: la focalisation interne, externe et zéro. Donc, هنا قلنا que la focalisation باش نعرفوها نفهموها بالعربية هي زاوية الرؤية ديال الراوي في القصة. دونك قلنا كل قصة تحتاج الراوي، كيف ما قلنا في الاول، اللي ممكن يكون شخصية، كيف ما يمكنش يكون شخصية بحال هذا الراوي عنده ثلاثة ديال الزوايا الرؤية اللي كيحكي انطلاقا منه، وهما اللي غادي نشوفوا دابا. دونك اللي نعقلوا عليه هو فوكاليزاسيون هي زاوية الرؤية ديال الراوي، وبانهم كاينين 3 تيب، 3 ديال الانواع، هما اللي غادي نحاولوا نشوفوا في هذا الفيديو. غادي نبداو بالبروميير بوين دو في اللي هو لو بوين دو في اومنيسيون ولا لا فوكاليزاسيون زيرو، هي الاولى. في هاد لا فوكاليزاسيون لو ناراتور سي ان بيرسوناج دو ليستوار ولا ان témoin de l'histoire. Donc le narrateur il sait tout, il voit tout, les pensées des personnages, leur passé et leur avenir. تيكون في هاد النوع ديال الراوي واحد لو ناراتور اللي كيعرف كل شيء في القصه، كيعرف الافكار ديال الشخصيات، كيعرف الماضي ديالهم وحتى المستقبل ديالهم، دونك كيعرف كل شيء. Le deuxième point de vue, c'est le point de vue externe, ou bien la focalisation externe. Dans cette focalisation, le narrateur est un observateur. Il ne nous fournit que des informations sur le comportement extérieur des personnages. Il est comme une caméra qui observe et raconte ce qu'il observe objectivement. Il ne raconte que ce qu'il voit. في هاد الزاوية ديال الرؤية تيكون الراوي على شكل ملاحظ، داكشي اللي كيشوف كيوصفو بحال شي كاميرا. ما كيعرفش فاش كيفكروا الشخصيات ولا الماضي ولا المستقبل ديالهم، ولكن كيعرف غير داكشي اللي كيشوف، داكشي اللي كيلاحظ. ديما فيت لو لين مع لو بوين دو في اكسترن والكاميرا، حيت هي اوبجيكتيف تعطينا داكشي اللي كتشوف. Le troisième et dernier point de vue, c'est le point de vue interne, ou la focalisation interne. Dans cette focalisation, le narrateur est un personnage de l'histoire. Il raconte l'histoire à travers les yeux d'un personnage. Il sait ce que ce personnage sait, ce qu'il voit, ce qu'il entend, ce qu'il pense et ce qu'il ressent. Le narrateur connaît le passé et le présent du personnage à travers lequel il raconte l'histoire, mais il ne connaît pas bien évidemment son futur. هنا الراوي كيعاود القصة من خلال واحد الشخصية، كيعرف داكشي اللي كتعرف هاد الشخصية، داكشي اللي كتفكر فيه هاد الشخصية، كيعرف الماضي ديال هاد الشخصية بوحدها. وهنا سطروا ليا مزيان على هاد بوحدها، حيت ما كيعرفش الشخصيات الاخرين، ديما تعرف كلشي على الشخصية اللي كيعاود من خلالها القصة. باش نختصر هادشي اللي قلت وباش تجيكم سهل، تنقولوا بان في لا فوكاليزاسيون زيرو لو ناراتور il sait plus que le personnage. في لا فوكاليزاسيون زيرو الراوي كيعرف اكثر من الشخصيات كاملين،
تعرف كل شيء. في لا focalisation externe le narrateur il sait moins que les personnages. في لا focalisation externe الراوي كيعرف قل من البيرسوناج، كيوصف داكشي اللي كيشوف. في لا focalisation interne le narrateur il sait ce que le personnage sait. في لا focalisation interne الراوي كيعرف داكشي اللي كيعرف لو بيرسوناج.